يم يم. آه، يرحم والديك عبد الوهاب معطر، يرحم والديه نقص لنا في سوم الياغورت دورو كامل يا معلم، يرحم والديه. ودي تعرف كما نقصناش دورو بالحمر انا مت من الشر، الشر وبطالة ياسر علينا بصراحة. انا فهمت علاش نقص في الياغورت كاو، خاطر الياغورت معطر. يا ودي العيشة ياغورت، ظاهرة مقرونة ياغورت، كسكسي ياغورت، ملوخية ياغورت، ظاهرة ظاهرة ظاهرة. ربي يحسن عاقبة وكاو. خويا ياسر بطالة فديت، ياسر بطالة، ياسر بطالة فديت. يا ودي كان نلقى نخدم اللي يجي، والله نخدم اللي يجي. تي حتى رئيس دولة normal نخدم يسالني، ولو انه فلوس حرام هي مش مشكلة. نشقى في الدنيا وكد، لو نحفر في الصحراء نيل على نهر نبني سد، مشوار بسمر ودل سنبلت الملحة مشاريع قبات الليل. السلام عليكم السنبلة. ما يصيرش نقعد حداك دقيقتين. بديت المشاكل، هاي بديت المشاكل. برا بعدنا اخويا. ايش بيه؟ برا كنتوها الفرغين، برا مشي بعد غادي، هيك المنظر، برا مشي كنتوها الفرغين، برا قاوم عبي، برا وش بيك يا سنبلة؟ نسيت الماء والملح واشرب الشاي. نسيتها هذه. يا ودي لا ماء لا ملح. ها. انا اليوم من اليوم انا وليت ناكل مسوس، سبعة برا بعدني، امشي بعد. اودي غير اسمعني، عندي لك افار يبدل بالابحار. افار مش normal. يا ودي لا فار لا جربوع، طير اضمحل من امامي، اضمحل. بر ناي راني باش نضمحل من امامك لا محل. لم كنت حست بك في قضية قلت نعطيك تفتوفه، تفتيفه لم كنت ياكلونه الى الجنة بالسلاسل، مش لازم. ايش؟ اقعد اقعد. لا لا باش نمشي على روحي. والله ما تقعد. عندي الشانتي محلول. اقعد اقعد خير ما نضربك راه. السنبله باش تضربني؟ يا ودي نضربك انت نضرب الباكو حشي. اقعد. لا ما باش تضرب الباكو بابا. صحيح. هاي سيدي. شنو الحكاية دي؟ هاي من الاخر. اش فما؟ شوف السنبله، توا انا شنو نخدم؟ بناي ولا؟ اي بناي، خويا ما عادش لاقي ما نبني. انت سنبله اي باش تهد وناي باش نبني. هذه حاجة متي كنت ما تفهمهاش، لما كنت انت يلزمك تهد باش نبني. بلاه ولا شوالك ما عادش يا ابو قلب. ايوه معناها انا كند نخلص من كدا. واش تخلص ضربة ضربة جاد؟ ثم واحد في تونس يهد وما يخلصش، هنا كلهم يهدوا ويخلصوا ب 30 مليون. والله. اش قلت؟ بالله زيد وسع بالك معايا. زيد فهمني هذه ما فهمتهاش 30 مليون يا معلم. ما فهمني. اسمعني كيفاش. تو شفت اللي يبني في تونس يتضر فيه الزوالي وخدام الحزام، فهمتني؟ واللي يهد يعدي عمره كله بالبرستيج ووزره واموره واضحة وتاكسي تهب وكهرباء تجيب، فهمتني ولا؟ والله لا فهمت. كيفاش ما تفهمهاش يا اخي؟ مخك باش انت، مخك ولا السلبغلي هذاك؟ السلبغلي هذاك علاش البلاد في حيط من هالسلبغلي اللي كيف؟ اسمعني بالباهي يا سنبله. توا فهمني، الوزرة اللي عندنا قاعدين يبنوا؟ لا. صحيت، ما مش قاعدين يبنوا. قاعدين يهدوا تقول انت. صحيت، قاعدين يهدوا. هدوا الاقتصاد. اي. هدوا البلاد. اي. هدونا نحن، خلونا هبهب. هبهب. هبهب خلونا. سيبونا هبهب. معناها انا تحبني نمشي نهد البلاد الكل؟ خويا كبير ياسر ما نقدش. لا يا ودي ما تهدش البلاد. ليتها بنجرة ما هي خايده تو. ما عادش تفهم من اللي لابس من العريان. ادخل انت في وسطهم كل مندس، فهمتني ولا؟ ايوه. واللي قدامك كله هده، حماس، ها، عطار، فهمتني ولا؟ بانكه، اسمع كان كسرت بانكه هز اللي في وسطها وامشي، هد باش نبني، فهمتني؟ فهمتك. mathématique هذه. voilà mathématique. ايه. واضح واضح. بابا بابا بابا. انت اللي امامي قدامي، فكر فيك كل ليلة. شبيك باش تاخذني ناحية ايديك؟ الزنبلاء رماناتك كبروا. اي بصلي على النبي. شبيك؟ انت اللي باش تحقق لي حلم حياتي. شبيك؟ نحبك تهد قرطنة بنزرت. بالله؟ القنطرة نتاع بنزرت ريكا كانت تهدها. هذيك حلم حياتي، 60 عام وانا نكتب في ال chantier هذاك. والله. مالا شنو؟ برا اختانا، برا اختانا يا ودي بنزرتية صعب، كان شدوا لي قطعوا لي لحمي، اختانا من اللعبة ذي بتاعتي. لا لا يا ودي. تسمع بيه المثل؟ دبدة تلقى. هذاك جاي تلقى ما تكيف. صحيت. جاي تلقى ما تتكيف. وهد تلقى ما تبني. هذاك هو، نحبك تمشي بالمثل هذاك. باهي يا سيدي، نفرضوا انا مشيت وهديت مثلا وكي جاتني الحاكم مش باش نعملوا؟ هاي سهلة ياسر، هذيك عاملين لها الدراسة نتاعها ما تشيكنا. كيف؟ وقت اللي يشدوك الحاكم فهمتني ولا تعرف اش تقول لهم ولا؟ اش نقول لهم؟ قول لهم يا سيدي من سيدنا من لجنة حماية الثورة وسكر فمك احبس غادي. امورك تمشي ليه. فهمتني؟ يا سي خليفة mathématique. اش بيك؟ راهي الحكاية نتاع لجنة حماية الثورة ما عادش توكل، تقول لهم لجنة حماية الثورة يشدوك direct، لا جيب لي حاجة اخرى. باهي تعرفش كيفاش؟ قول لهم نا جاي من عندي جماعة مبعوث، محمشيني جماعة فهمتني، مندسين اطراف مندسه، وجيت معاكم. وكان قالوا لك لا غمزهم غمزتين تو يسيبوك. وكان غمزهم غمزتين وما يفهموش وشدوني. ما تعرفش كيفاش يا سنبلا، انساه اللي قلته لك الكل، كان شدك الحاكم تعرف اش تقول له؟ قول له انا اللي قتلت شكري بالعيد تو يسيبوك. باهي؟ بالله. هي معناها انا اللي قتلت شكري بالعيد. لا لا، شوف فيا المعتمد انا قدامك تو. هو انت فورتيال، فورتيال ايش بك تشيل؟ فورتيال، تعرفش كيفاه؟ هذوما يهزمنا هنا. ليش؟ ما نردهمش عليك خاطر انت فهمتني راجل طولك بتاع طولك il a proposé quelque chose خليت. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة يا سنبلا. تو نزيدو نحكوا في المشروع فهمتني؟ اي اما انا كنتي عندي ولد عمي. هو بيدو مدلي تفتوفه كيما هذيا وقال لي هو زاد نحب نحرك له دلوقتي. نهارك يحرف، واش يخدم ولد عمك؟ ما تخافش مش بناي. dentiste. dentiste تهيأ به، مش كاين باش يضرب لي المشاريع نتاعي. لا لا ما تخافش، عنده مشاريع اخرى. شنو هي مشاريع؟ لا عنده مشاريع اخرى باش نحرك له الدولاب، نحرك له. حرك الدولاب يا ودي، مادام هو كلمك الاول. اعطاكم الشريف. ضرب الباكو. اخدم معاه هو تنجو مشروعنا نحن. الله يبارك. هو dentiste ماشي مشكل. الله يبارك. يا راجل. ايوه. يا ايمن. اش بيك؟ ان انا عم تفزد. اش بيك؟ ترى اخزرك. غادي. ترى تزيدك. لا طلع هنا شوي. يا ما اخزر لي في عيني. فاش تعمل يا جنبلاء؟ وش بيك؟ الزنبلاء. الحمد لله يا رب. شنو هي الزنبلاء؟ اوه. الزنبلاء هات الكرفيزيت نتاع ولد خالتك الزنبلاء الاخر مسكينه. الزنبلاء هديتنا. فيصل الحذيري وبسام الحمراوي. فتحي المدلي.